سوار انت منيحة؟ في شغلات بتضلها معلمة بتروحش. أنا أبوكي. إذا وقعت بتمسكني؟ هون بيتها. يخرب بيت عيونك يا عليا شو حلوين. بعدين معاكي خلص خلص. روح على الجامع، يمكن هم بيرحبوا فيكي.